ايه اختي بلي نزهينو جات زينة. اسكت، لا يعطيك لمسخ، لا يعطيك لمسخ. ايوا حنايا راكم عارفين جينا باش نهضروا في قصدي كل عرس وراكم عارفين. صراحة جيت مديرو والو باش راكم نتوما مزوجين بغيتو تعاودوا هاد العرس وصافي على ويلي تعاودوا ولادكم وكل شيء بغيتو تعاودوا العرس. واه انتي انا متفقه معك في هذا القرار. واش ماما تولدتونا عاد بغيتو تعاودوا العرس يا نوري؟ راكم غادي ديروا الشفاف في راسكم وديروها فينا اما. اويلي صافي خلي با يرجع، شنو كاع يكون دار؟ غادي يكون دار شي غلط بسيط. شوف تا واحد ما يحرم عليا العرس، ديها في راسك يا بنتي ديها. انتي درتي العرس انتي وراجلك وانا بغيتي تحرمي عليا. قالت لك با يكون شي غلط بسيط، راه با دار واحد الزبله اكون نقولها لكم راكم غادي تبقاو حاليني فمكم. واش مشى غبر الشهر ولا ما نعرف كاع في شحال وملي صونينا له عرس بناتك وما كيجاوبش. وانا نتصدم في ليله عرس بناتي في التقصيره يصونيو لي الناس ويقولوا لي راه الطيب جاب المصريه ولا ما نعرف هنديه ولا هولنديه وبغى يتزوجها. وملي مشيت لتما بنتي علاش سخفت انايا في عرسكم انتي واختك؟ علاش راهم صوناو لي الناس وقالوا لي راه باغي يتزوج، والبارح جا هو وامتك قالوا لك بغاو يرجعوني. ايوا انا قلت له الا بغيت ترجع لولادك عاود لي العرس وما دابا جابوا الهديه. خليها بنتي. نزهينو غير سمحيلي صافي، الغلط كيوقع. واصلا هاديك المصرية راني غادي نجري عليها، غادي نقولها انا عندي ولاد. ويلي اختي نزهه صافي سمحيلو. ويلي كان الناس كتغلط. ويلي يا خويا اللي غلط ولا شنو؟ صافي جاي نطلب منك السماحه وسمحيلو. ايوا انا يا اختي غادي نحكم بالحق، واخا هذا خويا ولكن غادي نحكم عليه حتى هو عينو زايغه غير البنات. ايوا اختي نزهه سمحيلو. ايوا حنا جبنا لك الهديه، شفتي شحال من حاجه. ايوا غير سمحيلو. ايوا اختي من الان انا غادي نسمح له غير على وجهك، ولكن راه الهديه وداك الشيء يجيبهم حق عليه، والعرس راه يعاوده ليه. اصلا الثاني من دار والديا ما دار لي لا عرس مسكد لا تا وزه باقي يعطيهني من جديد. ايوا اختي هنايا نسهد عطاك سامع عطاك والو. ايوا شحال كتطلبي بالصداق؟ دابا انا غادي نطلب 6 مليون. لا اختي ما نطلب شي مليون، راني نطلب في الصداق شي 20 مليون. واه ويعاود لي اللاقط واخا حنا مزوجين يعاوده لي ويكتب لي فيه 10 مليون باش تا الا هاك ولا هاك بغى يطلقني يعطيني بدا ديك 20 مليون. ايوا راني شي 20 عام وانا مزوجه معاه. ايوا تبارك الله راني كبرت ولادي وهو ما كانش كيصرف علينا. ويلي يما لا ما كانش كيصرف علينا لا تكذبيش، انا ما كنقبلش الكذوب. راه كان كيصرف علينا ملي نعقل على راسي كنت صغيره، الكذوب على الحرام. ويلي يما ما تكذبيش بزاف، دار هاد الزبله صافي. ايوا ما صافي قالت داك المصريه ولا ما نعرفها هنديه غادي يقول لها سيري صافي. هي غادي تبلعي فمك يا الهبوها ولا لا؟ سكتي قالك غلطوا صايي فين كان يصرف عليكم؟ سكتي. المهم انا 20 مليون هي 20 مليون. اويلا ماما راسك قاصح، واش هذا بانا وانتيات كديري فيه هاد الشيء؟ ويلي لا 20 مليون يكون عدوك وما ديرش معاه هكا. خليه يرجع، الغلط راه كيوقع صافي. واخا يا موكا واخا تا يمشيو. اي بنتي اميمه خمك صافي، خليه هاد الشرد. انا هي اللي درت الذنب واللي ديري الذنب يستاهل العقاب. انا هي اللي خرجت هاد الشي شهر وما سقسيتش فيكم، شفت المصريه وغرواني الطمع. شوفي دابا هي ردتني هكا زين وزرعت لي اللحيه والشعر، ولكن عاوتاني راه ما لقاش بحال امك منزهه. يخلي هاد الشرد 20 مليون ولا شحال بغيت. ايوا هكاك 20 مليون سي 20 مليون والعرس نتفقوا فوقاش نديروه. ويلي بالي خويا قبل هاد الشي باين سحرانه. ايوا خالتي نزهه عم الطيب وكاع اللي حاضر هنايا،
غادي نكون صدمتكم حتى هضرت لانني ماشي من العائله ديالكم. بغيت غير نقترح عليكم واحد القرار، الا عجبكم ديروه، ما عجبكمش ما ديروهش. بون غادي تقول لهم قسم 20 مليون. واه بنتي واه غير اقترحي، اي حاجه جات من عندك مرحبا، وما تقوليش هكا، راكي فرد من افراد العائله، كون ما كنتيش من العائله كون كاع ما رغيتلكش تحضري معانا. ايوا انا الاقتراح ديالي كما راكم عارفين مع الاطراح جاي وخصكم تذبحوا الحولي وشحال من حاجه. اصلا خالتي نزايك راكم عاد فوتوا عرس بنتك، خالتي نزا عاد فات عرس بناتك مريم واميمه، يعني غادي تكونوا ضيعتي بزاف. الاقتراح ديالي انكم دوزوا العيد عادي وتذبحوا الحواله وتخلي ام الطيب تكون معكم هنا في الدار، يعني وما تعاودوش العرس حتى يفوت العيد وعاودوا العرس وذبحوا غير شي دجاجات وصافي. ايوا انا هذا هو الاقتراح ديالي وديروا اللي يعجبكم. خالتي نزها ماشي مشكل الا ما قبلتوش. ولا هي بنتي ماريا هذا حل زين، ولا هي انتي الوحيده اللي عندك العقل في هاد العائله، وخي ماشي من عائلتنا ولينا نحسبك وحده من العائله، ولا هي حل زين، ولكن وحاش تقبل نزايدو. انا الحل ملي جا من عند ماريا عجبني، لا رضي عليها. عندها الصح، واش نبقى بغي نديرو في الاسراف تا يفوت العيد؟ ولا والله ما غادي ننسى، راه تعاود لي العرس تعاود لي صحابت لك وصافي. غير بنتي ماريا اقترحت هاد الحل وقبلت، ما كانش العرس عدير العرس. والله الا لا رضي عليك يا بنتي ماريا. ايوا انا نزهينو ونبقى هنايا في داري. ايوا شنو قلتي واه ولا لا؟ واه يا بردي، غير بقى يبان لي خرجوا عينيك، ولكن والله وديرها كلها هاك تنصيفطك برا، والعرس راه ضروري. غير بقى يا نوري، غير بقى. يا نوري يشخر كيف البقاع. يا نوري ما خلانيش تنس، نوض على سعدي ووعدي. الله. يا نوري نزهة شنو هاد الحالة؟ كيفاش شنو هاد الحالة؟ شنو بنتلك دايرة يا نوري؟ اللي نزهينو يحتاج باللي شعرك طالع في السماء كيف الريزو صافي، ما جايكش زين هكا تلقاه كيما مولفة ديري له. يا ربي تصبرني مع هذا، كوني ما خلي داكش ترجع يا نوري، ديها في راسك ديها، ملي انت راه عاجبك حالك، زرعت هاد الشعر وهاد اللحيه وعجبك الحال. ايوا نفكرك بيامك ولا لا، راك كنت غير صلع، ويلا بقيت تقول لشعرك كي الريزو مره اخرى والله تا نحسن لك هاد الشعر، والله تا نردك قرع. ايوا عاودني منك. ايوي ما تقلقيش نزهينو صافي، راكي زينه خير ديري تمشطي شعرك ولا ما تمشطيش، كي حالتين راكي زينه تبارك الله عليك. ايوا هذه راه باينه بلي انا زينه، والله الا قال لك في كلا الحالتين زينه. ايوا قال لك اللي زين واخا يعوم غير من الاثنين. وزيدون راك صدقتنا بالشخير ديالك يا نوري، ما تبقاش تشخر النهار الاول وعاد زايدها بالشخير. نزهينو غير الصبر عليا، على هني مويلف نشخر كي عارفه عادتي. اما فيها لا الصبر عليا لا والو، والله الا عارفه عادتي. ايوا الله يمسخك الشخير ديال والو. ايوا بلا ما تخرج عليا عينيك. ايوا يبان لي ماكش جاب تحس الخدمه، واش ما غاديش تمشي تخدم ولا شنو؟ يا نوريك ما خرجت منها. فين زهينو انا اصلا ما خدامش، واش نسيتي ولا شنو؟ شد التقاعد كنجلس في الدار وفي الشارع فلوسي كيوصلوني. نسيت بلي انت يا شارف وشاد التقاعد، وهاد الزغبات اللي عندك في الشعر وفي اللحيه غي سابغهم بالكحن الشارف. شوف نقول لك راني بدلت الراي ديالي، يبان لي بحال الا تصرتك عليا وما نعرف، راني بغيت عاد ندير الارث، ما غادياش نبقى نتسنى سيفوت العيد.
ايوا راني درت البارح الخطأ لبنتي ماريا، اما انا اصلا ما كانش عاجبني الحال، بدلت رأيي. انا غادي نمشي عندها دابا ونقولها لها، فهمتيها؟ غير فترة وغادي نمشي العرس سي العرس، وبلاتي غادي نطلقوا الماسق ونديروا النشاط في الدار. والله ما غادي ننسى العرس، الله الا. إيمي شنو غادي نقول لك زينب، صافي اللي درتيها فيها الخير. امي العيبه اللي ما فقتوش حتى 12 ديال الصباح يا نوري، ماشي زدتو فيه شويه؟ ايوا طنطي مالكش فين قتلتنا تا يا نوري، واش غير حنا؟ ها صافي يا نوري، شحال سقي في الهضره. ايوا صافي، ايوا انايا مولات الدار وانتيوما راكم غير ضياف. احنا ماشي ضياف، هادي راه دار خويا، والله انا قالتلك مولات الدار، هادي راه دار خويا ونثيقو فوق ما بغينا. ياك احجبانا طلازه، تا انتيا تعلمتي تهضري. ايوا الله يعطيك المسخ، دار خوك هي داري، فهمتيها؟ واللي ما عجبو حال ينطح راسو مع حيط. ياك ولينا في المعيار، ايوا دار خويا امك هي اللي تنطح راسها مع حيط، والله انا الشعواوة. روح ستر علينا داك الشعر المشعكك.